حرب اتسع مداها لتخرج عن حدود الأسلحة وعدد القتلى والجرحى. أصبحت الحرب الروسية التي شنتها على أوكرانيا مثالا لتهديد العالم أجمع. على ما يبدو أن القوى العظمى قررت استخدام مفاتيح ألاعيبها لفرض سيطرتها. فبعد العقوبات التي فرضتها أمريكا والدول الأوروبية على موسكو، ينتظر العالم قرار موسكو بوقف تصدير الغاز إلى الدول الأوروبية. فما هي البدائل المتاحة لأوروبا؟ أعزائنا متابعي قناة مدهش، أهلا ومرحبا بكم. في هذا الفيديو تحديدا سوف تمسك روسيا بالأيادي الضعيفة لدى أمريكا والاتحاد الأوروبي. فماذا سيفعلون لمواجهة نقص الغاز؟ في ظل شن حرب روسيا على أوكرانيا التي أسقطت فيها غالبية المواقع الحساسة وأحدثت انفجارات مدوية، لن تنتظر أوروبا التي تعتمد على الغاز الروسي للصدفة قرابة 40% من احتياجاتهم. ونتيجة لهذه الحرب فقد بدأت في البحث عن بدائل تغنيها عن الاعتماد على موسكو، حتى ولو كانت هذه الطريقة أكثر تكلفة من موسكو التي تمثها بالغاز عبر الأنابيب، وهي إحدى الطرق السريعة والتي هي أرخص من الشحن الغاز المسال من أماكن بعيدة. وبعد فرض العقوبات على موسكو أدى هذا مباشرة إلى ارتفاع الأسعار خاصة للغاز. وعلى الرغم أن أوروبا سيكون من الصعب جدا عليها استبدال كمية الغاز الروسي بإمدادات أخرى من الغاز من مختلف الدول، إلا أن هذه الخطوة لا بد منها حتى إذا حدث شيئا فشيئا. وتعد قطر هي أول البدائل الدول الأوروبية، فهي أكبر مصدر للغاز الطبيعي بعد أستراليا، كما أنها تسعى في الوقت الحالي إلى زيادة طاقاتها الإنتاجية من 77 مليون طن سنويا إلى 126 مليون طن سنويا. ولكن تكمن مشكلة قطر ليس في كمية إنتاجها، ولكن أنها مرتبطة بعقود طويلة الأمد مع دول أخرى. ولكن في حالة حدوث أزمة وتداعيات سياسية أكبر قد يتم التفاوض على هذه العقود، وهو ما يتيح الفرصة أمام الدول الأوروبية للحصول على الغاز الطبيعي من قطر التي في الوقت الحالي تغطي من 8 إلى 10% من احتياجات القارة الأوروبية. أما الجزائر فهي الخيار الثاني أمام الدول الأوروبية، حيث أكدت شركة النفط والغاز الوطنية الجزائرية سوناتراك استعدادها لدعم شركائها الأوروبيين في مثل هذه المواقف الصعبة. وتعد الجزائر من أكثر الدول القادرة على واردة أوروبا عبر زيادة صادراتها، هذا بالإضافة إلى خطوط الأنابيب بنقل الغاز عبر البحر الأبيض المتوسط إلى إسبانيا وإيطاليا، كما أن لديها محطة للغاز الطبيعي المسال. ويبقى السؤال: هل مصر قادرة على سد حاجيات أوروبا للغاز؟ خاصة وأنها تقع على الساحل البحر الأبيض المتوسط، ما يجعلها قريبة من الدول الأوروبية. من الصعب أن تتمكن مصر من سد الفراغ الروسي في مجال الغاز، وهذا لأن كمية الغاز المسال المصدر من محطتي دمياط وآتكو المصريتين على السواحل المتوسط لا يمكن زيادتها في الوقت الراهن، لا سيما أن مصر التزمت أخيرا بتحويل كميات من الغاز إلى لبنان عبر خط الغاز العربي الذي يمتد من مصر والأردن ومن ثم سوريا فلبنان. أو سوف تتجه الدول الأوروبية نحو السعودية، والتي اكتشفت منذ أيام حقولا جديدة للغاز الطبيعي، بالإضافة إلى أنها سادس دول من حيث امتلاكها لأكبر احتياط في الدول، مع العلم أن سهم شركة أرامكو السعودية سجل ارتفاعا قياسيا خلال التعاملات الأخيرة، محتلا بذلك المركز الثاني عالميا، مستفيدا من بلوغ أسعار النفط العالمية على مستويات منذ عام 2014
بسبب تداعيات الغزو الروسي لأوكرانيا على إمدادات الطاقات في العالم. وفي الوقت الحالي تقوم السعودية بتصدير ما يقارب من 20 إلى 25% من إنتاجها النفطي إلى أوروبا بمعدل 1,000,000 برميلا يوميا، وهذا المعدل ما زال في حدود الطبيعة، فمن الممكن أن تشهد هذه النسبة ارتفاعا خلال الأيام القادمة. وحاليا نرى العالم يترقب قرار موسكو بوقف إمداداتها من الغاز إلى القارة الأوروبية، وهو الأمر الذي لم يحصل حتى الآن، ما يجعل الغاز ورقة رابحة بالنسبة لموسكو التي لا يعلم أحد متى سوف تقرر أن تلعبها وكيف. وأخيرا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة مدهش، نشكركم على حسن المتابعة، ولا تبخلوا علينا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، ولا تنسوا تفعيل الجرس. إلى اللقاء.